الحين فزت الدبل اللي جاك، وش دراك لين له الدوام؟ ترى التغافل فيه لذة وانشد المتغافلين، أجلتك والمحتوج أطلقها مع سرب الحمام، لجاتك المتوجع أطلقها مع شرب الحمام، وارضى لي يا جاك الرضا لو العذر ما هو سمين، ترى التسامح ميزته والسادة رفيعين المقام، وصادق إذا صادقت ما جربت ما صادقت لين ما يطول بك السار ولا يطيب المنام، واصدق مع نفسك وتلقى نفسك من الصادقين، النفس خيل ابليس لا تعطيه نفسك واللجام، إن يا نصاح تنصح خفا ولا تفضحه فالحاضرين، ترى الرجال يقودها لين الحكي قود الخطم، ولا التواضع في حضور العالم المتكبرين، تعامل بنفس الطريقة معهم ونفس النظام، واخلاقك وتواضعك عامل بها والمتواضعين، نصف الآداب مجاملة وجامل ولا تجامل لئام، وإذا تسولف عن طموحاتك مع المتفرغين، كأنك تسولف للنصارى في الحلال وفي الحرام، والعمر ما هو فرصته.